مرحبا بالجميع. في هذه الحلقة نهار 27 شتنبر 2025 غادي يبدا المونديال ديال الفئات أقل من 20 سنة في الشيلي، والمنتخب المغربي غادي يلعب أول مقابلة يوم الأحد 28 شتنبر في 9 ليلا ضد المنتخب الإسباني. والتاريخ يعيد نفسه لأنه في آخر مشاركة ديال المنتخب المغربي في كأس العالم في 2005 اللي تنظم آنذاك في هولندا، كان المنتخب المغربي لعب أول مقابلة ديالو ضد المنتخب الإسباني ونهازم من خلال هذه المقابلة ب3-1. في هذه الحلقة غادي نشوفوا كيفاش تأهلوا هاد المنتخبين بجوج إلى المونديال ديال الشيلي، كيفاش استعدوا لهذا المونديال، وغادي نتحدثوا على أبرز اللاعبين، وفي الأخير غادي نديروا مقارنة ما بين الفلسفة أو التكتيك ديال المدرب الإسباني غالاردو والمدرب المغربي محمد وهبي. فيما يخص المنتخب المغربي، كما كتعرفوا جميع بأنه لعب كأس إفريقيا في أبريل 2025 في مصر، والمنتخب المغربي وصل حتى للنهائي اللي لعبوا ضد جنوب إفريقيا. وفي هذه البطولة 4 ديال الفرق ولا المنتخبات كيتأهلوا تلقائيا إلى المونديال ولا كأس العالم ديال الشيلي، ومنهم من طبيعة الحال المنتخب المغربي بوصوله إلى النصف وكذلك إلى النهائي تأهل تلقائيا إلى كأس العالم ديال الشيلي. النتائج ديال المنتخب المغربي في كأس إفريقيا اللي تنظم في مصر كانت جيدة. المقابلة الأولى ربحوها ضد كينيا ب3-2، بعد ذلك تعادلوا مع نيجيريا 0-0، وربحوا المنتخب التونسي ب3-1، وفي الربع النهائي انتصروا على سيراليون ب1-0، وفي النصف النهائي ربحوا مصر ب1-0، وفي النهائي خسروا للأسف كأس إفريقيا بعد الهزيمة ضد جنوب إفريقيا ب1-0. أما المنتخب الإسباني فتأهل إلى كأس العالم لأنه ربح البطولة ديال فئات أقل من 19 سنة. هذه البطولة كانت لعبات في إيرلندا الشمالية في الفترة ما بين 15 إلى 28 يوليوز 2024، ومن بين الشروط ديال التأهل إلى كأس العالم أنه خصك تجي في ال5 المراتب الأولى. وبما أن منتخب اسبانيا هو اللي ربح هذه البطولة يعني كيتأهل تلقائيا إلى كأس العالم. فالنتائج اللي حصل عليها المنتخب الإسباني من خلال هذه البطولة هي كالتالي: ربحوا منتخب الدنمارك لأقل من 19 سنة في المقابلة الأولى ب2-1، والتعادلوا مع المنتخب ديال تركيا ب1-1. دائما في دور المجموعات لعبوا مع المنتخب الفرنسي والتعادلوا ب2-2. وصلوا إلى النصف النهائي ولعبوا مع المنتخب الإيطالي، ربحوهم ب1-0 بعد الأشواط الإضافية. وفي النهائي لعبوا مع المنتخب الفرنسي، ربحوهم ب2-0. إلى قارنا النتائج ديال هاد المنتخبين في هاد البطولات اللي لعبوها، فكلا المنتخبين سجلوا 8 ديال الأهداف في المجموع وتسجلت عليهم 4 ديال الأهداف. الملاحظة الأولى اللي يمكن نخرجوا بها من خلال هذه النتائج أن كلا المنتخبين عندهم فاعلية هجومية جيدة وقوية. كلا المنتخبين قادرين باش يصنعوا ويخلقوا الفرص ويسجلوا من خلالها الأهداف. أما بالنسبة ل4 ديال الأهداف اللي تسجلت على كلا المنتخبين، فهذا رقم ممكن نعتبره رقما مقبولا دفاعيا، لأنه هذا كيدل بأن هناك صلابة نسبية في الدفاع. وكنقصد بأن الخط ديال الدفاع في كلا المنتخبين خط منظم وجيد وكيحد من الخطورة ديال الخصم، ولكن بما أنه تسجلت عليهم 4 ديال الأهداف هذا كيدل بأن هناك ضرورة علاج الثغرات في هذا الخط. والخلاصة الإجمالية اعتمادا على هذه النتائج أن كلا الفريقين متقاربين فيما يخص الأداء الجيد، خصوصا في الهجوم الفعال والدفاع الجيد، وكلاهما مرشحين باش يحققوا نتائج إيجابية في هذه المقابلة الأولى. باش نختموا هذا المحور ديال التأهل إلى المونديال، المنتخب الإسباني كانت آخر مشاركة ديالو في كأس العالم سنة 2013، يعني الغياب ديال 12 سنة. أما المنتخب المغربي فآخر مشاركة ديالو كانت 2005، وهذا يعني الغياب ديال 20 سنة. بعد التأهل إلى كأس العالم كيفاش استعدوا هاد جوج ديال المدربين لهذه البطولة العالمية؟ بجوجهم استدعوا لائحة كتكون من 21 لاعب. فيما يخص المنتخب المغربي
الشيلي راه تطرقنا الى هذه اللائحة في هذه الحلقة اللي كتشوفوا امامكم بالتفصيل. سنكتفي بالاشارة ان في هذه اللائحة فيهم 6 ديال المحليين و15 محترف. فيما يخص المنتخب الاسباني ف 21 لاعب مشاو يلعبوا كأس العالم في الشيلي وكيطمحوا باش يرجعوا بالنجمة الثانية، حيث ربحوا في 1999 كأس العالم وعندهم النجمة الأولى. كتشوفوا أمامكم اللائحة ديال المنتخب الإسباني، فيها 5 ديال اللاعبين من نادي ريال مدريد، 2 من نادي فالنسيا، و2 من النادي ديال أتلتيكو مدريد، و1 فقط من نادي برشلونة، والآخرون جاوا من أندية مختلفة. يعني حصة الأسد في هذه اللائحة كتمشي إلى نادي ريال مدريد. من بين اللاعبين البارزين اللي لفتوا الانتباه في هذه اللائحة هما إيكر برافو مهاجم ديال اودينيز، ايزان مورينو وهو لاعب ارتكاز ولا وسط الميدان ديال مالاغا، باو نافارو وهو مدافع كيلعب كظهير او مدافع من فيلاريال، جون مارتين وهو مدافع من ريال سوسيداد. فمن هاد اللاعبين من هو الاخطر ومن يجب ان يراقبه المغرب ولماذا؟ الاول هو اللاعب إيكر برافو من نادي اودينيز، هو مهاجم صريح ويتوقع ان يكون هو اللاعب الذي سيوجه الضربات على المرمى ديال المغرب. كيستافد بزاف من التمريرات او الفرص اللي كتجيه من الاجنحه، وخصوصا الى عنده الكره في داخل الصندوق ولا المربع. هذا اللاعب عنده خبره كبيره مع الانديه الكبرى وخصوصا مع الفئات السنيه المتقدمه. لاعب داز من بزاف ديال الاكاديميات القويه، مثلا الاكاديميه ديال برشلونه وديال ريال مدريد، عنده تجربه في الدوري الايطالي مع اودينيز، وهذا الشيء كله كيعاونه باش يتعامل مع مواقف مختلفه اثناء المباراه وخصوصا التعامل مع الضغط، وعنده كذلك قدره على تسجيل الاهداف. يعني اي محاوله كتاح ليه قرب المربع ديال الخصم غالبا كيسجل منها هدف، ولهذا هذا اللاعب لا يجب أن يترك حرا في المناطق الخطيرة ولا القريبة ديال المربع للمنتخب المغربي. لاعب آخر خطير جدا هو إيزان مورينو من نادي مالاغا، ممكن للمدرب يلعبوا في مراكز متعددة حسب الحاجة، وهذا كيعطيه يعني مرونة تكتيكية. ممكن يلعب كوسط دفاع محوري، ممكن أيضا يلعب في خط الوسط خصوصا في نقطة الارتكاز، وهو جيد في قطع الكرات وافتكاك الكرات في وسط الميدان. وللحد من الخطورة ديال اللاعب مورينو لا بد من تقليل المساحات اللي كتعطى له في وسط الميدان. نقطة الخطورة ديال المنتخب الإسباني تكمن خصوصا في الضربات الثابتة وبالخصوص الركنيات. اللاعب الخطير اللي يمكن له يستغل الركنيات بطريقة جيدة ويسجل من خلالها أهداف هو المدافع جون مارتين. لهذا المنتخب المغربي يجب أن يراقب هذا المدافع أثناء الركنيات. والخطورة ديال هذا المدافع كتجلى أيضا في إعطاء تمريرات اتجاه رأس الحربة، يعني اتجاه العمق، وبهذا كيخلق فرص حقيقية للتسجيل. هذا فيما يخص اللائحة وأبرز اللاعبين في المنتخبين. أما فيما يخص الاستعدادات والوديات اللي لعبوها، فالمنتخب الإسباني لعب 2 ديال الوديات ضد المنتخب الفرنسي. الماتش الأول لعبوه 4 شوتنبير وخسروا فيه ب2-0، والماتش الثاني لعبوه 7 شوتنبير وخسروا كذلك ب1-0. فيما يخص المنتخب المغربي لعب 2 ديال الوديات ضد المنتخب المصري. في الودية الأولى تعادلوا فيها ب1-1، وفي الودية الثانية تعادلوا كذلك 0-0. لعبوا واحد الماتش آخر مع أمريكا نهار 7 شوتنبر 2025 في اسبانيا، وتعادلوا أمام هذا المنتخب ب0-0. في المحور الأخير غادي نديروا مقارنة بين مدرب منتخب إسبانيا ومدرب منتخب المغرب، وغنخرجوا بخلاصة من هو الأقوى تكتيكيا. الفرق الاول اللي كاين ما بين هاد 2 ديال المدربين ان المدرب محمد وهبي ما كانش عنده تجربه كلاعب محترف، ما كانش لاعب محترف من قبل، عنده تجربه طويله كمدرب. بالعكس المدرب ديال المنتخب الاسباني كان لاعب محترف، لعب مع بزاف ديال الانديه المحترفه بحال النادي ديال سيفيليا، لعب مع ديبورتيفو، ولعب كذلك مع المنتخبات السنيه ديال اسبانيا، لعب مع اقل من 17 سنه
المنتخب ديال أقل من 18 سنة، وكذلك لعب مع المنتخب ديال أقل من 21 سنة. ولكن التجربة في ميدان التدريب والفئات السنية عند محمد وهبي كبيرة بزاف على ديال المدرب الإسباني. الخطة المفضلة ديال هاد جوج ديال المدربين مختلفة، فمحمد وهبي يلعب غالبا بخطة 4-2-3-1، كيحاول يسيطر على وسط الميدان وكيخلق الفرص من خلال الأجنحة. المدرب ديال اسبانيا كيلعب غالبا ب4-4-2، فإلا شاف بأن الخصم غادي يغلبو كيلعب ب4-2-3-1، وأحيانا كيطلب التمريرات في العمق خصوصا من طرف المدافع ديال المحور اللي هو جون مارتين. بناء الهجوم عند المنتخب الإسباني كيبدا غالبا من الخلف ابتداء من حارس المرمى، وكيوجهوا الكرة إلى الأظهرة، ومن بعد كيحاولوا يوصلوا الكرة إلى الأجنحة باش يعطيو كرات عرضية. لكن الخبرة ديال محمد وهبي في التدريب تفوق الخبرة ديال المدرب الإسباني. فيما يخص التنظيم الدفاعي والصلابة الدفاعية، فالمنتخب المغربي عنده دفاع قوي وأقوى من الدفاع ديال المنتخب الإسباني، خصوصا بعد رجوع الظهير الأيمن علي معمر. الدفاع الإسباني فيه ثغرة في محور الدفاع، خصوصا المكان اللي كيلعب فيه اللاعب كوينكا. انطلاقا من المعطيات والنتائج اللي ذكرناها في هذه الحلقة، فكلا المنتخبين ممكن يحققوا نتيجة إيجابية، يعني حظوظ متساوية. ولكن إذا اضطررنا أن نختار من الأقوى تكتيكيا ما بين هذين المدربين، فمحمد وهبي يبدو أنه يتفوق قليلا من حيث الاستقرار والواقعية على المدرب الإسباني. في الأخير غادي نخليكم مع التشكيلة المتوقعة، ربما تكون صادقة أو خاطئة لأن المدرب هو أدرى بجاهزية اللاعبين. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.